السلام عليكم، مرحبا بكم على القناة ديالكم بيولوجي اف اس اس ام. اليوم غادي يكون اول كور بالنسبه للناس نتاع اس 3. اليوم غادي نديرو الموديول نتاع تكنيك داناليز شيميك او بيان تكنيك شيميك بور لا بيولوجي. اذا في هذا الموديول هذا غادي نتعرفوا على بزاف نتاع المحاور واللي كيهتموا بلاناليز شيميك، وغنتعرفوا على بزاف ديال المعطيات ولي تكنيك اللي متعلقين بالبيولوجيا، بحال مثلا لي شانتياج ou bien غادي نتعرفوا على l'extraction, les solutions tampons, transfert de matière, le rendement, centrifugation, et les méthodes spectroscopiques et les techniques de chromatographie. هما بزاف ديال لي تكنيك، واغلبيه ديال هاد لي مو هادو اللي دوينا عليهم كنلقاو بانه كاينه علاقه بينهم وبين لي موديول الاخرين tels que biochimie, biophysique et surtout la biochimie. على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. اذا اول حاجه غادي ندويو عليها هي شنو هما هاد لي زاناليز. يعني فكما كنعرفوا فهاد لي زاناليز هادو كيكونوا هما واحد مجموعه ديال لي زاناليز، يا اما شيميك ولا بيوشيميك. هاد لي زاناليز هادو ولا كما كنقولوا الفحوصات كيكون فيهم بزاف ديال الانواع، يعني كنديروا بزاف ديال الانواع مختلفه ديال هاد لي زاناليز هادو باش نستطيعوا تحديد واحد ليسبيس ولا تحديد دي موليكول، نحددوا واحد لي موليكول ولا واحد اولا واحد الجزيئه اللي هي في واحد المحلول ديالنا حنا كنديروا ليه الدراسه ولا في واحد لو كومبارتيمون تيل كيلي. سي بون. وباش نديروا هاد لي زاناليز هادو عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي زاناليز، عندنا اناليز كونتيتاتيف وعندنا اناليز كاليتاتيف. سي بون. اناليز كونتيتاتيف كما قلنا هو اش كنديرو فيه هو تحليل كمي، يعني كنديروا واحد الاناليز اللي كنستطيعوا به تحديد الكميه وماشي النوعيه. يعني هاد لو كور هذا غادي نشوفوه حتى هو ان شاء الله في الفيديو الجاي ديال ستاتيستيك ولا بيو ستاتيستيك. وعندنا دوزيام اناليز هو اناليز كاليتاتيف اللي هو تحليل نوعي. بحال هاد لي زاناليز هادو كنستخدموهم في تحاليل ديال الجوده. C'est bon. Et ici, on va voir la nature des différents constituants d'un échantillon. Et on va voir aussi quels sont les échantillons et comment on va faire un échantillage. كما قلت لكم فهاد لو موديول هذا عندنا فيه 3 grands chapitres. Le premier chapitre induit هنا على les étapes d'une analyse chimique. هاد l'étape ديال الاناليز شيميك غتكون عندنا في كل شيء، غير هو اول شابيتر كنتعرفوا عليها اون ديتاي. العنوان الثاني اللي غادي يكون عنوان بارز واللي هو غادي نتعرفوا عليه، غنتعرفوا فيه على لي ميثود سبيكتروسكوبيك. سي بون. وهاد لي ميثود سبيكتروسكوبيك غادي نشوفوهم كذلك في لي فيديو ديال البيوفيزيك. وعندنا العنوان الثالث اللي هو محور مهم جدا اللي هما لي تكنيك دو كروماتوغرافي. سي بون. هاد لي تكنيك دو كروماتوغرافي غادي نعرفوا بزاف ديال الانواع فيهم وغادي نتعرفوا على الاستعمالات ديالهم، وكذلك عندنا فيهم دي تي بي ان شاء الله. اذا غادي ندوزو لاول حاجه باش يكون عندنا واحد لاناليز شيميك. خص يكون عندنا باش نبداو واحد لاناليز شيميك خص يكون عندنا في الاول واحد البروبليماتيك، يعني خص يكون عندنا واحد لو بروبليم علاش غادي نبنيو هاد لاناليز هذا. تيل كو مثلا الجوده ديال واحد الحليب، مثلا واحد الشركه ديال الحليب بينا نشوفوا الجوده ديال داك المنتوج ديالهم. واحد المواطن تشكى ولا مثلا عده مواطنين تشكاو، الو غادي هي البروبليماتيك. دابا عندنا البروبليم ودابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نبداو لي زاناليز. دابا عرفنا مشكل كاين في الحليب، اش من ايطاب فاش كاين مشكل وما عرفناش اذا خصنا نديرو دي زاناليز. اولا ناخذ مثال احسن واللي هو مثلا الحوت اللي كيموت مثلا في شي براج في شي بحيره اتسيتيرا. سي بون. يعني نعرفوا علاش هذا الحوت هذا كيموت، شنو هما الاسباب اللي تيخليوه يموت، واش من الماء ولا شي نفايات كيتلاحوا في هذيك البحيره اتسيتيرا. يعني هادي شنو هما لي زيتاب اللي غادي نديرو في هاد لاناليز هذا. الوغ فبالنسبه لاول ايطاب غادي تكون عندنا هنايا فهي ليزولمون. ليزولمون وهي العزل.
سي بون. اش كنديرو في هاد العزل هذا؟ يعني كنحاولوا نستخرجوا آه، المكونات اللي عندنا في هذاك ليشونتيون ديالنا. سي بون. يعني كنديرو ليزولمون، هذه هي اول حاجه ضروري كنديروها، وكتبعها سيباراسيون واللي هي الفصل. من بعد كتبعها لا ديتيكسيون وهي الكشف. ابخي كنديرو ليدونتيفيكاسيون واللي هي كنشوفو التطابق مع المعطيات اللي عندنا في ان كمبيوتر، ولا اللي عندنا في مثلا نتوما كطلبه كيكون عندكم في دي زيكزارسيس معطيات، وغادي تشوفوهم واش كيتطابقوا، واش لقيتو هذاك لقيتو واحد المحلول مثلا، ولا شي حاجه عندها واحد لو بوين ديال لابسوربسيون ماكسيمال، وغادي نعرفوا بانه هذاك هو لي موليكول ولا الجزيئات اللي كاينين عندنا في هذاك المكون، ولا في هذاك ليشونتيون ديالنا. سي بون. يعني هنا كنديروا ليدونتيفيكاسيون، كنتعرفوا على اشنا هو المكون ولا شنا هو لي موليكول اللي كيأثروا لينا على داك ليشونتيون، وهما السبب ديال ديك لو بروبليم ديالنا اللي بدينا به هاد لاناليز هذا. سي بون. ابخي ليدونتيفيكاسيون كيكون عندنا الدوزاج. شنو هو الدوزاج؟ واللي هي الجرعه. سي بون. بالنسبه لهاد الدوزاج هذا يعني كنحاولوا نعرفوا المقدار ديال ديال ديك الماده المستخلصه. سي بون. يعني مثلا لقينا في ديك البحيره زايد فيها كونسونطراسيون ديال نامبورط كيل سبستانس شيميك. غادي نشوفوا ديك لا سبستانس شيميك شنو هو المقدار ديالها نورمال. مثلا دابا كنقولوا كونسونطراسيون ديال مثلا الفوسفور في الماء مثلا واحد المقدار 0.2 ملغ. الا لقينا هاد الماده هادي تري كونسونطري ولا الكلور تري كونسونطري في لو، غادي نقولوا بانه مثلا نقدروا نحطوه ما بين الاسباب اللي كيسببوا لنا في وفاه دوك الاسماك. سي بون. يعني هنا كنحددوا المقدار ديال ديك الماده المستخلصه من هذيك العينه ديالنا. سي بون. يعني هادو هما لي زيتاب المهمين، 5 ديال لي زيتاب مهمين في اي اناليز شيميك. سي بون. دابا غادي ندوزو لا بروميير ايتاب. سي بون. شنو هي لا بروميير ايتاب واللي هي اهم ايتاب غادي نتعرفوا عليها في هاد الكور هذا ان شاء الله. هاد ليطاب هادي اللي هي غادي نتعرفوا على كيفاش كنديروا ان ايشانتياج. سي بون. باش نديروا ان ايشانتياج عندنا بزاف ديال المعطيات وبزاف ديال الشروط باش اننا ناخذوا ان ايشانتياج اكزاكت، ولا باش ناخذوا ان ايشانتيون اللي كيكون اكزاكت واللي كيديفيني لينا اون بوبولاسيون او بيان ان ميليو، ويكون هاد ليشانتيون بالمعايير اللي كناخذوهم ديما. سي بون. اذا البارتي الاولى دابا كما قلنا في الاول عفاكم، يعني هادو خصكم تردوا لهم البال. عندنا هاد لي موكلي هادو خصكم تبقاو عاقلين عليهم مزيان، لانهم اشاك فوا غادي يبداو يتعاودوا في بزاف ديال لي موديول. سي بون. بحال هادو الا قلتي بحال الا قلتي الخريطه ديالك باش غادي تبدا تمشى في لي زاناليز. باش كنقول في لي زاناليز يعني في لي تي بي، وقت ما تحطيتي في شي سيتوياسيون غادي تقدر انك تخرج منها بسهوله، ولا انك تقدر تطبق اون مانيبيلاسيون بطريقه سهله. دابا غادي ندوزو لعنوان كبير واللي هو ليشونتيوناج. عفوا. غادي ندوزو ليشونتيوناج. سي بون. هاد ليشونتيوناج هذا يعني هنا كما كنشوفوا ليشونتيوناج. ايشونتيوناج اشنا هو ليشونتيوناج؟ هو لا تكنيك باش كناخدو العينات. سي بون. يعني هنا خصنا نتعرفوا على لا ديفينيسيون. كيفاش نتعرفوا على شنو هي لا ديفينيسيون؟ هو التعريف، يعني التعريف ديال ليشونتيوناج. اشنا هو هاد ليشونتيوناج هذا؟ يعني اون بريف l'échantillonnage هو un élément d'un tout qui présente les qualités de l'ensemble d'où elle provient. C'est bon. يعني غادي نكتبوا عاوتاني ترجمه باللغه العربيه، يعني باش هاد المفاهيم هادو يترسخوا مزيان. يعني لي مو كنقولهم اون فرونسي يعني خصكم تسمعوهم مزيان، وكنعاودوهم بالعربيه وكنعطيكم التعريف ديالها سهل باللغه العربيه باش تبقاو عاقلين عليها مزيان، لان اغلبيه كيعاني من اللغه الفرنسيه. اذا فشنو هو ليشونتيوناج؟ ليشونتيوناج هنا كندويو على واحد
بحال اللي قلتي كناخذوا واحد لابارتي من ما بين بزاف ديال الناس، كنديروا كناخذوا واحد البارتي من اون بوبلمون ياك. وهاد لابارتي هادي اللي غادي ناخذوا هي كتعرض لينا الصفات ديال داك المكان اللي خرجينا. سي بون. مثلا كنقولوا المغرب مثلا شحال فيه نسبة البطالة مثلا، يعني فاحنا فاش كندويو على نسبة البطالة في المغرب فاحنا خصنا ناخذوا واحد ليشونتيوناج بالضبط من المغرب، يعني ماش ناخذوه من شي دولة أخرى. يعني فهادوك التقارير دوك الإحصائيات اللي غادي نديرو مثلا في هاد ليكزومبل هذا اللي عطيتكم فهادي يكون كيمثل بالضبط المغرب. سي بون. او الا كنا كندويو مثلا على ان ايشونتيون مثلا ليكيد، مثلا كندويو على واحد القرعه ديال الحليب غادي نشوفوا شحال الكونسونطراسيون ديال الكالسيوم فيها. سي بون. يعني كاين بزاف ديال لي مانيبيولاسيون اللي خصنا نعرفوهم بهذا الشكل هادي. اذا فكما قلنا ليشونتيوناج هو كيقوم لنا يعني يعرض، يعني كيقوم لنا بالعرض، يعرض او لا العرض يعني ديال الصفات، يعني يعرض صفات المكان الذي أتى منه. سي بون. يعني يعرض صفات المكان الذي أتى منه. فوالا. و هنا عندنا لا ريبريزونتاتيفيتي، يعني اللي هي كيفاش كناخدو هاد ليشانتيون هذا. بالنسبه لا ريبريزونتاتيفيتي فكما قلت لكم يعني قلتها مع لا ديفينيسيون، فكيخص انه هاد ليشانتيون هذا كياخذ لنا واحد لابارتي من نامبورط كيل من هذاك ليشانتيون اللي غادي ناخدو. سي بون. يعني مثلا بينا نشوفوا واحد الساكنه ديال المغرب كيفاش كيعيشوا، ماشي غادي نختاروا حنايا من واحد الحي بورجوا ولا غادي نمشيو لواحد نقولوا هذا الحي فقير خصنا نمشيو ليه، يعني خصنا ناخذوا من اي بلاصه من هاد لا بوبولاسيون هادي لي. سي بون. وخص هاد لا بوبولاسيون هادي جينيرالمون انايا كيكون فيها واحد كناخذوا واحد العدد كبير ديال لي زيشانتيون. سي بون. حيت ميمكنش لنا ناخذوا مثلا واحد الشخص مثلا تلاقينا به في الزنقه بينا نعرفوا مثلا البطاله في المغرب، تلاقينا بشخص واحد في الزنقه سولنا شخص واحد قلنا له واش انت خدام ولا ما خدامش وقال لك خدام، وغادي نجيو نقولوا نسبه البطاله في المغرب هي 0%. سي بون. يعني كيخصنا ناخذوا واحد العدد يكون على الاقل مثلا 100 باش يكونوا تجارب اكزاكت. فكما كنعرفوا يعني توماس اديسون اتسيتيرا بزاف ديال العلماء كتلقاهم غالبا داروا 100 تجربه عاد نجحوا. يعني فكيبقى العدد 100 واحد العدد اللي هو معقول شويه باش انك دير واحد لي شونتيوناج ديالك، وكيبقى العدد ما بين 50 تقريبا عدد يعني جيد ديال لي مانيبيولاسيون. فانا هاد لي شونتيوناج اللي غادي ناخدو ولا هاد الناس اللي غادي ناخدو خص يكونوا يعني فيهم واحد لا فاريابيليتي، يعني كيكون واحد الاختلاف بيناتهم. سي بون. اولا مثلا بالنسبه اذا كنا غندويو على الماء ديال ديك البحيره اللي كيموت فيها الحوت، فغادي ناخدو الماء من الضاحيه ديال البحيره وغادي ناخدو الماء من الوسط وناخدو الماء من الاعماق باش نشوفو فين كاين تاثير، واش كاين اختلاف ما بين لي كونسونطراسيون في هاد لي كوتي هادو اتسيتيرا. وكذلك يعني غادي يكون بهكا بهاد الطريقه هادي كيكون كيمثل لينا بطريقه جيده هذاك الوسط. يعني مثلا خدينا الماء من بزاف ديال الاوساط في ديك البحيره، من بزاف ديال النقط مختلفه في ديك البحيره، فهذا غيعطينا واحد التمثيليه جيده لهذاك الوسط. يعني الا مشينا مثلا المختبر بدينا كنديروا لي زاناليز غادي نلقاو بانه دوك لي زاناليز حيت خدينا دوك لي زيشونتيون من اماكن مختلفه من نفس ديك البحيره كيعطينا واحد لا ريبريزونتاتيفيتي اللي هي جيده جدا. سي بون. ودابا غادي ندوزو لا كونسيرفاسيون، هادي هي اهم نقطه غادي نتحدثوا عليها. سي بون. يعني ف اون فوا كنديروا واحد البريليفمون ديال داك ليشونتيون، مثلا درنا البريليفمون ديال واحد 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 العينه ديال الماء من ديك البحيره علاش باقي داوين، يعني نفس ليكزومبل علاش داوين، مثلا خدينا منها واحد العينه ديال الماء. هنا كيخصنا نحافظوا على واحد الحاجه اللي هي كيخصنا نحافظوا على الكونسيرفاسيون، يعني دوك الشروط ديال داك الوسط فاش
كانت عايشه فاش كان داك الماء خصنا نحافظوا عليه وما نخليوش انه يتخلط بشي ماده اخرى باش انه ما تبدلش الصيغه ديالو الكيميائيه وما يوقعوش تفاعلات فيه. سي بون. وكذلك مثلا فاش كناخذوا شي عينه مثلا بحال اللحم، يعني اننا كنديروا واحد الحاجه اللي هي مهمه جدا. يعني كنديروا واحد القضيه اللي هي تبريد اولا التجميد. سي بون. كنديروا تجفيف بالتجميد. سي بون، يعني كان خصنا نخليوها تبقى محميه، لانه الا خلينا اللحم هي محطوط يعني كنلاحظوا بانه يصبح فاسدا. سي بون. هذا بالنسبه للحاله ديال اللحم. كاين عاوتاني حالات اخرين كيخصنا اننا نديرو دي زونزيم. سي بون. عفوا ماشي دي زونزيم، خصنا نديرو لي اونتي انزيم باش ما يوقعوش لينا تفاعلات، باش نهرسو داك لي زونزيم اللي غيديروا لنا التفاعلات. مثلا في الحاله ديالنا حنا في البيولوجي، يعني ما خصناش نخليو لي زونزيم يديروا لو رول ديالهم، حيت الا خدموا لي زونزيم هذا ما كيخليش اننا تكون عندنا نفس البريليفمون اللي كانت عندنا في الاول. سي بون. يعني ريبريزونتاتيفيتي قلنا هي تمثيليه. تمثيليه. لا كونسيرفاسيون اللي هي الحفاظ على العينه. سي بون. وهذا الحفاظ على العينه كيتم بزاف ديال الخطوات. سي بون. يعني عندنا بزاف ديال لي فاكتور اللي كيلعبوا لينا في هذا الحفاظ على، عفوا، في الحفاظ على هاد العينه ديالنا، هاد لي شونتيون ديالنا. كاينين بزاف تاع لي فاكتور، كاينين بزاف ديال الحوايج اللي خصنا نحيدوهم، كاينين بزاف نتاع الطرق باش كنديروا هاد لا كونسيرفاسيون، لانه هاد لا كونسيرفاسيون ديبون النوعيه ديال لي شونتيون و ديبون حنا اش من اناليز كنديرو. يعني ما كايناش شي قاعده ثابته، ولكن حنا خصنا نفهموا اشنو كنديرو. انا باغي ندير واحد الدراسه على اللحم، يعني ميمكنش نهز اللحم ونبقى حاطها مثلا فوق واحد لو باياس ونخليها واحد السيمانه ونساها. هادي نجي نلقى دوك لي شونتيون ديالي ما بقاش خدام نهائيا، اولا نقدر نخدم عليه وغادي نعطي واحد الريزولطا اللي هي فوس 100%. سي بون. كنا كندويو على اي حاجه، مثلا كندويو على الدم. مثلا الدم الا خدينا الدم كنخصنا ما نخليوش ما خصناش نخليو توقع عليه الكواغولاسيون. شنو هي ما خصناش نخليوه تجلط الدم ولا تخثر الدم. المهم شي حاجه بحال هكا ما خصناش نخليوه. يعني كنديرو ديما كنضيفو شي حوايج، كنضيفو شي حوايج اللي غادي يحبسوا لنا دي رياكسيون، فهمتوا، باش انه ما يتغيرش لينا الشكل ديال لي شونتيون. ولا مثلا في ميكروبيولوجي كيكون عندنا دي بكتيري اللي هما تيكونوا دي بكتيري في اللي هما كيقدروا انهم يعيشوا في اكسجين بتواجد الاكسجين. سي بون. يعني حنا اش كنديروا الا بينا نوقفوا داك التكاثر ديالهم كنحطوهم في واحد الوسط اللي ما فيهش اكسجين بالمره. سي بون. وكاينين عاوتاني دي بكتيري كيعيشوا بدون اكسجين، يعني الا جا الاكسجين فهما ما كيخدموش ما كيتكاثروش. وكاينين اللي عندهم بحال يعني عاوتاني كنخدموا بتكنيك اخرين. يعني لا كونسيرفاسيون ديبون لاناليز ديالنا حنايا، ما عندناش دي ريغل اكزاكت باش غادي نخدموا في هاد لا كونسيرفاسيون. اذا نشوفوا في هذا الفيديو القادم. يعني هو الفيديو القادم غادي تحط مورا هذا ان شاء الله، مورا بساعات قليله، غادي تشوفوا فيه الكماله ديال هاد لا كونسيرفاسيون وشوفوا فيه الكماله ديال هاد لو موديول هذا. عجبكم الفيديو وفهمتوا ما تنساوش تخليو دي كومونتير باش نعرف شنو فهمتوا، وإلا فهمتوا خليو معكم لايك